اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القران خلق الانسان ولكن البيان، الشمس والكمر اجل بيان، والشجر ان يشجُدان، والسماء تتعلموا ان وآكموا وآكم الوجن بالقسط ولا تفصلوا المجان والأرض ضعاح للعنام فيها فاكهة ونخل ذات الأكبر ألا حب ذو العسف والريحان فبأي علاء ربكما تكذبان، خلق الإنسان من صلصال كالفخر وخلق الجن مما فَبِأَيِّ آلاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ غَيْرِ الْمَشْرِكَيْنِ وَغَيْرِ الْمَغْرِبَيْنِ فَبِأَيِّ آلاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ يَلْتَقِيَانِ فبأي عَلَى ربكما تقذبان صدق الله